عايز اعرف كمان في هل في اعياد تانيه غير اعياد شم النسيم بتتعمل او مرتبطه من ايام الفراعنه احنا بنحتفل بيها لحد دلوقتي او الناس كلها بتحتفل؟ هقول لك حاجه، معظم الطقوس والدينيه كمان انت بتشيل طقوسها ادائها يعني لما بيجي لك، يعني مثلا الفاطميين دخلوا مصر، الفاطميين شيعه وجم بعقيدتهم، احنا سنه، غالبيتنا سنه بالظبط. طيب احنا بنعمل ايه؟ عروسه المولد والحصان بتاعت الفاطميين، ناخد الحاجه اللي بتتوافق معانا تاريخيا، زي ان انت مثلا الموالد والاوليه وزياره اوليه والاضرحه هي عند الفاطميين بيعملوها. لما جم مصر احنا خدناهم على حجرنا علشان احنا بنعمل اصلا ده. وكانوا ايام زمان كل اقليم له اله بياخده وبيعمل مولد، وبعدين كل مصر تروح للبلد دي اللي فيها مش عارفه المولد بتاع ايه، وبيحتفلوا بنفس الطقوس والحاجات دي. ونفضل نلف مصر في الموالد ده ايام الفراعنه على فكره. فجم الفاطميين، طب ده دين مختلف اهو، الدين الاسلامي ودول شيعة ودول سنة. ليه احنا خدنا ده وشيلناه وجايبينه لحد دلوقتي؟ لانه متوافق جيناتك معانا، جيناتك معانا. بنشيله ناخده على حجرنا ندوبه كده في بطريقتنا احنا، ونطلعه حاجة تانية تتوافق مع ديننا ومع معتقداتنا، سواء المسيحية سواء الاسلام. دكتور نورتينا والله. نورتكم والله.